والدقدق. هيا وروح نبدلوه parce que ما بقاتش فيه هضره، ça y est. كنت حابة نبدلو وجا في وقته. هزيت شوية دراهم اللي كانوا كاينين عندي ورحت directement عند الحانوت اللي هضرت لكم عليه la fois passée، اللي هو Global Phone. الصدق والمصداقيه قلت لكم عليه. alors طحت عيني على هذا ال 15 Pro، كنت نتبع في les stories تاعو، كيما شفتو عيطت له بعد قلت له خليه لي يكتب لي فيه اسمي. l'essentiel انا درت l'échange ب 13 Pro Max مع 15 Pro، تشيكا لي 13 Pro Max تاعي، الحمد لله لقاه original. ودرك بدينا في les transferts تاع les données تاعي اللي كانوا في 13 Pro Max، حطهم لي في 15 Pro. ومادام لقيتو دخل سلعه جديدة avec un bon prix، سلعه تاع l'Europe l'original، دخل les iPhone 13 كيما قاعدين تشوفوا، les batteries تاعهم الكل طالعين من 7 ملايين و900 حتى 9 ملايين ونص، يعني نتوما les prix حسبوا واش عندكم في جيبكم. تاني عنده les iPhone كيما قاعدين تشوفوا. حبيت نصور لكم باش تديو فكرة en cas حبيتوا تروحوا له، parce que la bonne adresse pour moi، ودائما نروح له، impossible نزيد نبدلو مادامني حيه، parce que vraiment واحد الانسان ما شاء الله في التعامل، في الاخلاق و même في les prix كاملة اصليه، و jamais jamais لا يبيع حاجة فيها الشك ولا فيها ال louche. و déjà انا من قبل كنت شريت من عنده iPhone 12 لاختي صغيره، ودرك عاودت انا شريت من عنده هذا ال iPhone 15 Pro اللي شفتوه déjà disponible، soit ال coffret ولا هذوك من المستعملين، يعني انتم واش تحبوا. انا كنت خيرت l'anti-choc تاعي، donc عجبني هذا، ابليكيتو فيه bien sûr، اكتب لي le bon تاعي، عطيت له الدراهم احسبهم، دريقي لي صوالح تاع ال bon bien sûr ب la garantie وكلش، كاشي لي فيهم ب la garantie، راني ناكد لكم عليها. ومن بعد تعاود خيرت من عنده هاد الساعة اللي قاعدين تشوفوا فيها، دير 1,2 مليون. عجبتني خلاها، la qualité تاعها مش normale، هايلة ما شاء الله. donc عاودت ديت هادي الثاني وكملت هزيت حوايجي وخلصته في دراهمه، وهكا نكون كملت وشريت ال 15 Pro. ما تنساوش تباركولي. هنا كنت قاعدة نريقلي في l'application تاع الساعة هذيك باش تولي تمشي لي directement مع ال iPhone، والحمد لله وكنت شريته وانا satisfaite خلاه من عنده. وفوني جديد، شوفوني ما شاء الله، الحمد لله. وهذا ما كان. وكدوبك كنت نعرفها، كنت موالفة. بالنسبة la localisation، هذه هي ال 11 وين قاعدين تشوفوا، directement قدام ال 11 تلقاو Global Phone، يعني يوم قابلها قد قد. sinon اذا جيتوا من هيك، هذيك اسمها Power Fitness وهذه تاع قاعة متعددة الرياضات، directement تجيو تلقاو هنا Global Phone بعد او بينه قبل الطريق.